نقول لك كلمة اهمس بها في اذنك. وشن هي؟ انت تموت، انت في يوم من الايام ستموت، ونقولها لك انا هكذا بكل قساوه كما قالها ربي: انك ميت وانهم ميتون. وقالها لنا ربي هكذا ناشفة ناشفه: كل نفس ذائقة الموت، حب ولا كره. ونقول لك واحد الكلمة واحدة اخرى: راح تموت في اي لحظة من دون استئذان. انا ما نجاملكش، انا هكذا نقول لك، لازم تتقبل هكذا، تبلع. انا نموت في اي لحظة نموت. ربي قال لك رد بالك نبعث لك ملك الموت ونلقاك سكران، ورد بالك نبعث لك ملك الموت ونلقاك ما تصليش، ورد بالك نلقاك نبعث لك ملك الموت ونلقاك overdose، ورد بالك نبعث لك ملك الموت ونلقاك قتلوك على جال طفله، ورد بالك نلقاك في يوم من الايام نبعث لك ملك الموت وانت تسب في ربي وانت تموت. رد بالك، ولا تسمع في الغناء وانت تموت، ولا تفرج في فيلم وانت تموت، ولا تنظر الى الحرام وانت تموت. رد بالك، قال لك ربي هكذا: ولا تموتن الا وانتم مسلمون.